اللي فاتوا المباراه الجامده بتاعت النهارده اهو يا معلم، ملخص المباراه بتاعت رونالدو ضد باريس سان جيرمان. اتفرج يا معلم، اتفرج على الجمال اللي بيقولوا عليه المنتهي. قال اتفرج، كنت عارف والله ان هيعود وهيرجع احسن من الاول والله. ده 38 سنه، 38 ما شاء الله عليه. لمسات وتحرك، وفي الدفاع تلاقيه وفي الهجوم تلاقيه، على الرغم انه اتصاب. اتفرج اتفرج على الهجمه دي، اتفرج اتفرج اتفرج. بس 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 بس. شوف الجمال.